الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم راح أتكلم عن أول شخصية من قصص الأنبياء، وهي قصة نبينا آدم عليه السلام. قبل أن يخلق الله تعالى نبينا آدم عليه السلام كان في الأرض سكنوا الشياطين والجن، وكانوا يتضاربوا ويتقاتلوا، وأرسل الله تعالى الملائكة عشان يحاربوهم. وبعد ما حاربوا الملائكة الجن والشياطين خلق الله نبينا آدم عليه السلام في الجنة، وبعدين جمع كل الملائكة ومعهم إبليس. تعرفوا ليش معهم إبليس؟ لأن كان إبليس مطيع لله تعالى عز وجل، وجمعهم عشان يسجدوا كلهم لنبينا آدم عليه السلام. كلهم سجدوا الملائكة ما عدا إبليس. بعدين دار الحوار بين الله تعالى وإبليس. قال الله تعالى: حمو أنت ما سجدت؟ قال: أنا ما سجدت عشان أنا مخلوق من نار وهو مخلوق من طين. بعدين قال الله تعالى عز وجل حال إبليس: اطلع من الجنة لأنك أنت ما سمعت كلامي وعصيت أمري. طرده من الجنة ونزل الأرض. وبعدين الله عز وجل نفخ في آدم عليه السلام الروح، وعلمه كل شيء اللي في الكون من سماء وأرض ونجوم وكواكب. وبعدين الله عز وجل خلق حواء من ضلع آدم وخلاهم يسكنوا في الجنة، وقالهم ياكلوا من كل الأشجار ما عدا شجرة واحدة، وعاشوا في الجنة سعداء. والشيطان بغى ينتقم منهم وقالهم اكلوا من هذه الشجرة، وإذا كليتوا بتصيروا ملوك وما تموتوا طول الحياة. وكلوا من الشجرة ونسيوا أن الله قايل لهم إنما ياكلوا من الشجرة، وقاموا يستغفروا ويسبحوا. وقال آدم عليه السلام الدعاء المشهور: اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. وبعد ما اعترفوا بالخطأ اللي سويوه عاقبهم الله ونزلاهم من الجنة إلى الأرض، وعاشوا في الأرض سعداء. وأنجبت حواء بنات وأولاد واجدين، ومنهم قابيل وهابيل، وكل سنة تولد توائم ولد وبنت. وكان الولد مع السنة الأولى يتزوج البنت مع السنة الثانية، وكان الولد مع السنة الثانية يتزوج البنت مع السنة الأولى، وصارت عملية تبادل. وهذه كانت قصة نبينا آدم عليه السلام. سؤال حلقتنا لهذا اليوم: لماذا سميت حواء بهذا الاسم؟ وشكرا لكم. مع تقديم العصفورة هاجر بنت وليد بن مبارك بن سالم الغافرية.